السلام عليكم، مساكم الله بالخير، كيف الحال؟ عساكم طيبين. اول حاجة شكرا لسؤالكم عن ابو حسن. ابو حسن ابشركم بخير، كان عنده مشكلة انه مصدع مرة وداخ وطاح، شالوا عيال ودوه المستشفى، سووا له اشعه على راسه، قالوا الحمد لله بخير ما في شيء. ما ندري ايش فيه داخ وطاح. أنا أختار. يمكن عنده سلك مفصول في راسه، يمكن عنده فيش بعد مكسور ولا في حاجة ما ادري. الزبدة راسه كبير وفي اي شيء تلقونه. المهم ابشركم ان اموره زينة وانه بخير والحمد لله، وان شاء الله انه ما يشوف باس. وشكرا لسؤالكم. وترى بعلمكم شيء، ترى احمد زي البس بسبع ارواح، ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم. قولي بالله تصوير الايفون 17 كيف؟ شوفوا بالله. حتى في zoom حلو يعني، بس مو بال zoom العالي نفس zoom الصورة، الصورة يوصل إلى 8. شوفوا كيف ما شاء الله كاميرا الايفون 17 خيالية مرة. رايح النادي يا جماعة على دباب، على مكنة، ما يسمونها دباب، مكنة يحسسك انك راكب لك حراثة، ما كنا راكب دباب. وخطير مرة، يقول المكنة عادي، الموضوع بسيط بالنسبة لهم.